رائدة محاميد من قرية معاوية، العمر 46 سنة، إلي 3 أولاد، بشتغل بالبريد عندنا بالبلد مركزي حلقة، وبشتغل مركزة لحركة النساء الديمقراطيات بمنطقة أم الفحم. اشتغلنا كثير كثير على إنهن النساء يكون عندهن ثقافة ذاتية من كل الأطر بالحياة، والنساء عن جد كانوا مبسوطات بالإشي، بس كان في لحد معين النساء زهكت وقالت إحنا لحد هنا بكفي، إحنا بدنا إشي أوسع من إنه ناخذ بس محاضرات. إيش طلبنا النساء؟ طلبنا النساء أكثر إشي إنه يكون تمكين اقتصادي. زي ما الكل بيعرف إنه الاقتصاد أساس الأسرة وأساس المنزل بالبيت. لما الولد باخذ جميع احتياجاته، متوفر له كل جميع الاحتياجات، أو البنت بالمنزل، بخفف من الضغط وبخفف من العنف الأسري. فرص العمل معدومة للنساء. وبالنسبة للصبايا اللي بتعلمن جداد وبطلعن وبروحن على الجامعات، مع الأسف اللي في منهن بتخرجن 4 سنين جامعة بروحن بيشتغلن بالسوبر فارم، بيشتغلن بماكدونالدز، بيشتغلن بكاسترو، عشان يكون عندهن استقلال اقتصادي. وشفت مشاكل داخل بيتي، شفت مشاكل عند جارتي، شفت مشاكل عند أختي كمان، شفت مشاكل عند الكل، إنه حسينا إنه في فراغ، إنه إحنا لازم نطلع، لازم صوتنا يطلع، لازم الناس تشوفنا، لازم نقول إحنا موجودات. لما بقى يصير مظاهرات ضد قتل النساء، لما إحنا كنا نجتمع ونقعد بالنادي ونعرف بالإشي، كنا نطلع بصوت واحد ونشارك بالمظاهرة ضد قتل النساء.